عالمنا مجمرتا غزي زلعل تريو لكم AI نا كابينت ليفل مينستر توهايلو البانيا تشيموني زي AI زي مغلط يو اوز بارلمان بعلو ያው ዳያላል ባህል ሽም ይለለዋ ወይ ለሎ እዚ AI ማለቱ ኤኒዌይስ በጓለ ወይ ቦድን ገጽ እንخلي AI ስለልቆን ማለት AI እዚ ናምታ ሚኒስተሪ ተልኩም ና ፐብሊክ ፕሮኪውመንት ሚኒስተሪ ወይ ካ ፐብሊክ ቴንደርስ ናምራጽና አዋርድ ናም ጋር ስልጣን ለሎ ሚኒስተሪ ልቆን ለማለት ሶ ፐብሊክ ቴንደርስ ታማቲ ተልኩም ፐብሊክ ቴንደርስ ልባሃሉስተፍላሉን ና መንግስቲ ልማት ልሰርሑ ካምፓኒታት ካምፓኒታት ዚም ብለምንም ድላው ብለምንም ኮራፕሽን መንታን ከምረጡ AI عند حتى قاميتنا ويخا AI سلطان تيونايو لحاشة كوني لهم سل حاسو يوم هم جيرو. So the AI زي استفلالي كامبانيات تلاتي وبروبوزال بتنقاقة evaluate كيرو كاود هريو زي تخلين يالو لو كامباني يمرت مالتي. So هر سوات زي نجار زي transparency وسخيو corruption ده بدن بيقنسو يلوم يوم لحاسو. بنياتون AI جوبات وايد خلي ويلا corruption خسارة تدفع وايد خلي unless منالات program تلي تغيرو كمجمرتو I guess. Anyways خاطكم تايمس لكم زي حساب زي تخلي لكم ده تحسو ويس بسرعة حسابي ولا زي نجازي.